السلام عليكم. هذا النهار تاع الكيكه ان شاء الله، الكيكه تاع مليكة اللي غادي نديروها. اذا انا طحنت، درت le zeste تاع كله الطحين تاع البرتقال وعصرت البرتقال، درتها بالبرتقال وغادي ندير فيها، ودرت 6 البيضات، جوج كيسان، كاس السكر، كاس الماء، كاس السكر، زيت واحد، زيت واحد، درت شوية الزبدة باش تجي رخوه. وهذه غندير 3 المعالق نتاع الخميره الفوريه، نتاع الخميره نتاع الحلوه، OK، تاع الحلويات. ها هي. ودابا غادي ندورها، OK، غادي تمشي لي les minutes. ودرت الملحة، واحد شوية د الملحه، 6 د البيضات، فهمتوا؟ ها هي. شوف شوف شوف، دابا غادي نبدا ندير الطحين ديالي، راه كلشي واجده. وجدت الصنين تاعي، ها هي طاحت لان الوقت راه كيجري هنايا. غادي نحط هذه هنا، غندورها الى لقينا الوقت، OK. ما يعجبنيش نديرها بيديا، والله والله ما نبغي نستعمل يديا، نبغي نديرها بال batteur. ما لقيتوش ال batteur، كاين كاين، ما لقيتش الوقت. السمنة راه تبان لي هنا تجري. انا غادي نكملها معاكم. درت فيها جوج الكيسان كبار تاع، يعني 4 تاع، وغادي نكتب لكم الطريقة في المقادير والطريقه، OK. هي كتجري، خصني عاد نزيد الطحين. خصها تكون شوية كتجري، كي ما تكونش بحال هكا. ها هذا راه le zeste اللي دايرة فيها تاع البرتقال وعصرت فيها واحد الزيت. الله اكبر الله اكبر. اذا عندي الطحين، نزيد فيها الطحين وغادي نخويها في ونتلاقاو. شوف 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 شوف، غادي نزيد الطحين، الوقت يجري، وغادي نوريها لكم من طيب، OK. يلا يلا، والله الا الوقت بقى ليا 3 دقائق. ها هو سلفنا اليوتيوب الدقائق. شوفوها خاصها تكون هكا رخوه، وغادي نخويها في، راه مفعفعني التصوير، OK. والله الا التصوير راه مفعفعني، راه جات هكا تجيكم قاصحة، ماشي قاصحة هي، راه تما le zeste. شوف، اذا غادي نخويها في هذا، غادي نخويها في هذا، OK. انا وجدته، درت فيه شوية الزيت وشوية الطحين، صافي. اذا وهي كملت التصوير، مشى ليا التصوير، مشى ليا التصوير. اذا غادي نضربها هكا مزيان، مشى التصوير، غادي نخويها ونتلاقاو. غادي نخويها بحال هاك، كتبان لكم voilà في الصني ديالي. الفران راه كيسخن، وغادي نتلاقاو من طيب. غادي ندخلها للفرن.